انا نقول لك بان الفريق الوطني اليوم سافر لامريكا. الحاجه الوحيده اللي ما تحدثوش فيها اللاعبين، اللي ما تحدثوش معايا فيها، هي واش كاين شي منحه ولا ما كايناش. واقولها لك بكل صراحه وتجرد. ما عطيش تحدثوا تعويضات ولا على يعرفوا الارقام، يعني ما عندهمش. لم يتحدثوا عن الارقام. الهم الوحيد اللاعب في هذا المستوى المعين هو انه يعني يطلع المستوى ويطلع لاكوت نتاعو في لابورس والانتقال نتاعو المسار نتاعو الكروي في النادي الى غير ذلك، لان هذاك المستوى ديجا اللي فيه عالي وعالي جدا. اش من اغراء مالي بغيتي نعطيو الحكيم؟ مليونير لا، واش غنعطي؟ واش من اغراء مالي غادي نعطي لدياز؟ اش غنعطي المزراوي تيلعب في مانشستر يونايتد؟ بل اكثر من هذا وذاك. هاد اللاعبين هما بالمال تاعهم الخاص كيقوموا بمجموعة من الأعمال لفائدة الشباب والأطفال والخيرية والإحسانية صح. داخل المغرب. وكذا ماشي الإغراء، الإغراء المالي غير موجود. شي مرات ما كتحسش كانه حياء انك تقترح عليهم يعني منح لا كتكون اقل بكثير من لا، أنا نقول لك، وهذه أنا بالنسبة لي ستان ترمومتر. أنا ملي اللاعب ملي هذا الفريق وكنت هنا وداتهم في المطار، شفنا الصور طبعا. ما تكلم معي لاعب ولا عميد الفريق على شنو هي الاعتمادات وشنو هي الميزانية ولا كذا. كلهم ظروف مزيانة الحمد لله. الأطر اللي غادي ترافقهم وغادي تشرف على يعني لي كيني لي ميدسان كلشي موجود. وكل شيء غادي ديترميني يمشي لابعد نقطة ممكنة. هذا هو الهدف. ما الاغراء المالي ما كاين.